السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنراجع معكم لا سيونس d'initiation بالنسبه للطرافو براتيك ديال لا بيولوجي سيلولار. دونك برومييرمون غنبداو بالميكروسكوب اوبتيك. دونك غتكون initiation مع اولا بالميكروسكوب اوبتيك. Donc, comme objectif de la séance, c'est la présentation des pièces du microscope optique. Donc, on va détailler les pièces du microscope. Et après, vous allez faire l'observation des cellules végétales spécifiquement. Donc, tout le monde l'observation là, les cellules de l'oignon. Donc, voilà. اول حاجه اننا غنعملو واحد بتيت شيما اللي غنشرحها لكم en ce qui concerne الميكروسكوب. دونك premièrement عندنا هاد لا بارتي هادي سابيل لوكولار. هاد لوكولار هذا هو مين كتشوف ليشانتيون بلوتو كتشوف البريباراسيون ديالك. دونك فوالا après عندك هاد لا بارتي هادي كتسمى لو توب اوكولار. ensuite عندنا tourelle revolvée. c'est la partie اللي فيها لي زوبجيكتيف. هاد لي زوبجيكتيف هما اللي كيكبروا او هاد بريباراسيون ديالك. et ensuite عندنا هادو هما لي زوبجيكتيف ديجا دوينا عليهم. دونك هاد البلاصه هادي اللي كتشبر لينا لا لاميل ديالنا ولا هذا البريباراسيون ديالنا كتسمى لا فالي ولا كتفيكسي لينا هذا البريباراسيون ديالنا. اي عندنا حنا اللي كيشبر لنا هاد لوكولار وهاد الاسباس كامل كيتسمى لو بغا ولا البوتونس. من بعد عندنا واحد لاسورس لومينار. من بعد عندنا هنا واحد لاسورس لومينوز اللي كتعطي. دونك عندنا واحد لابارتي سميتها واحد لاسورس لومينوز اللي منها كتعطينا الضوء للبريباراسيون ديالنا. كوم سا كنقدروا نشوفوا البريباراسيون ديالنا فاسيلمون كيبان لنا داكشي اوضح. اي عندنا هاد لي دو بارتي. عندنا البيس ماكرومتريك. هاد البيس ماكرومتريك هو منين كنصايبو كنقادو لوبسيرفاسيون ديالنا في هاد لي زوكولار. عندنا البيس ميكرومتريك هو البلاصه منين كنطلعو اولا كنهبطو هاد البلاصه باش كنقادوها مع لي زوبجيكتيف ديالنا وهكا كنقدروا نشوفوا البريباراسيون ديالنا مزيان. اي فينالمون عندنا علاش واقف هذا كامل هاد الميكروسكوب فينالمون. دونك هنا واقف على لي بيي ولا لي با كيتسمى بيي و با. دونك فوالا. دونك كوم ديفينيسيون الميكروسكوب خصكم تكونوا ضروري عارفينها. عندنا الميكروسكوب سي ان انسترومون اوبتيك. داكوغ. Après, qu'est-ce qui permet ce microscope? Il permet d'observer des objets très minces qui vont nous capter. Maintenant, l'objet à observer appelé préparation, qui m'a déjà dit l'objet ça s'appelle préparation. Et finalement, le microscope la biologie il sert à observer les cellules. Donc, on va les fonctionnement du microscope. Et donc, premièrement, la fonction de maintien de la préparation. Donc, pour cette fonction, qui dire les deux vallées, les Hado et Hado, c'est ça. C'est la platine. Donc هاد الفونكسيون كديرها لا بلاتين اللي محطوط عليها اللي كنحطوا عليها البريباراسيون اي تو. اي كديرها اوسي لي دو فالي
Donc هما اللي كيديروا لنا الفونكسيون ديال المانتيان دو لا بريباراسيون، هما اللي كيشدوا لنا لا بريباراسيون كابيتاليال بريباراسيون. دونك عندنا الفونكسيون الثانيه اللي هي فونكسيون دو غروسيسمون دو لا préparation. Donc cette fonction il est assuré par donc cette fonction donc qui dira l'oculaire. L'oculaire هذا يكبر لنا هذا البريباراسيون ديالنا. ensuite عندنا les objectifs ثلاثه ولا على حسب الميكروسكوب. هاد لي زوبجيكتيف كل وحده فيهم كيكون فيها واحد لو شيفر. سي هاد لو شيفر هذا هو سي لو شيفر دو غروسيسمون، يعني ديبون كاين المويان كاين الكرون كاين لو بلو بوتي. دونك المهم هاد لي دو هما اللي كيديروا لنا هاد الفونكسيون ديال الغروسيسمون دو لا بريباراسيون هما المسؤولين عليه. troisième fonction il y a la fonction d'éclairage de la préparation. Donc la fonction est réalisée par une lampe qui كتصيفط لنا واحد الضوء لهذا البلاصه ديال البريباراسيون ديالنا. دونك فوالا هذه اللي كتعاوننا اننا نشوفوا البريباراسيون ديالنا يعني واضحه اكثر. عندنا الفونكسيون الرابعه اللي هي الفونكسيون دو ميز او بوين اللي دونك هاد الفونكسيون الاخرى اللي هي الفونكسيون دو ميز او بوين هي هاد لا فونكسيون اللي كترياليزا باغ الفيس. هنا كنلقاو الدور ديال الفيس ماكرومتريك اي الفيس ميكرومتريك. دونك هاد لي دو فيس هما اللي مسؤولين على الميز او بوين. دوينا ديجا بلي هذا هو اللي كيساعدنا على نوضحوا الرؤيه ديالنا بالنسبه للبريباراسيون، يعني كيزيد يوضحها سي لو ريغلاج. اي عندنا هنايا هاد الفيس ميكرومتريك هو اللي قلنا كيطلع اولا كيهبط لينا هاد لا بلاتين اللي ديجا دوينا عليها. هاد لا بلاتين اللي شاده لينا لا بريباراسيون هازه لينا لا بريباراسيون، تقدري تطلعيها وتهبطها كما بغيتي، يعني باش تشوف بريباراسيون اوضح كيف ما قلت. Donc, كيفاش تشوفوا donc pour l'examen des échantillons biologiques كيفاش تشوفوا هاد لي échantillons. Donc premièrement كتشوفوا خصكم تقادوا les objets. premièrement les objets ديالكم خصهم يكونوا minces. après المهم ما يكونوش عراض وداكشي حيت ما غاديش يبان لي ما غاديش يوضح لك. ensuite عندك كيكون عندك واحد لو بون éclairage اللي كيخليك كيبين لك يعطيك واحد لوبسيرفاسيون اللي هي واضحه. ابري حاولوا انكم دائما تبداو commencez toujours votre observation par le plus faible grossissement. دائما مثلا خذوا الفابل grossissement باش توضح لكم يبان لكم شويه. ensuite دوزو الموين شويه دوزو البلو غون. دوينا على l'échantillon l'objet كيفاش نصاوبوه دابا. donc pour la préparation du microscope اول حاجه vous devez installer le câble électrique et brancher l'appareil. ensuite remonter le tube optique et mettre le faible grossissement comme on a déjà dit, et finalement ouvrir le diagramme. d'abord la réalisation d'une préparation microscopique. اول حاجه كتشدوا واحد لالام هي اللي كتحطوا فيها البريباراسيون ديالكم. كتكون واحد الزاجه رقيقه بزاف، ولا لاميل كتكون حتى هي واحد الزاجه ترو حتى هي، ولا لاميل كتكون حتى هي واحد الزاجه اللي كتحطوها فوق من لالام. اي كوم سا عاد كتقدروا تشوفوا ليشونتيون ديالكم اولا بريباراسيون. دونك بلاسي لا لام سور لا باياس، من بعد ديبوزي او ميليو افيك اون غوت دو او دو كولورون. دونك على حساب دونك يا اما غتحطوا واحد الغوت دو
على البريباراسيون ديالكم. باغ اكزومبل كتشدوا مثلا عندكم هنايا ليكزومبل ديال لونيون، كتشدوا واحد لا بتيت سيلول ديالها صغيره، كتاخذوا داك الطريف كتحطوه على لا لام، كتحطوا اون غوت دو على البريزونطاسيون اللي هي هذيك ديال لا بتيت سيلول، تكون رقيقه بزاف، كتحطوها على لا لام ديالكم. اونسويت كتحطوا الغوت دو، ابري كتحطوا لا لاميل ديالكم et vous appliquez la préparation sur la lame et faire descendre la lamelle doucement. هي داكشي اللي قلنا، كتحطوا لا لاميل doucement على لا لام et comme ça كتحطوا لاشونتيون ديالكم في لا بلاتين et comme ça كتقدروا تشوفوا بالفيس ماكرومتريك et الفيس ميكرومتريك tout simplement، وكتبان لكم لوبسيرفاسيون مزيانه واوضح. دونك نتمنى يكون عجبكم الفيديو اي تابوناو في لاشين باش تشوفوا لي فيديو اللي جايين، يكونوا دروس اخرى في دوطخ موديول.